اللهم إني أسألك قلبا سليما. اللهم إني أسألك قلبا زكيا. اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة قبل الموت ورحمة بعد الموت والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا غني يا حميد. اللهم يا مبدي يا معيد. اللهم يا رحيم يا ودود. اللهم يا ذا العرش المجيد. اللهم يا فعالا لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني من كل وجع. اللهم اكفني من كل مرض. اللهم اشفني من كل حسد. اللهم اشفني من كل سحر. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم يا مصرف القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلفني في خيرا منه. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين.